أنت رب العالمين، أنت خلقتنا، أنت رحمتنا، أنت رزقتنا، أنت أكرمتنا، وأنت أحسنت إلينا، ونحن أسأنا إليك بذنوبنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم إن ذنوبنا قد حبست عنا الأمطار، ونحن نعترف أمامك يا أرحم الراحمين. إن ذنوبنا قد حبست عنا الأمطار. Our sins have made this water being prevented from us. Oh Allah, forgive us our sins. اللهم أسقي بلادنا. Give our land water. Give our animals water. Give our children water. Ya Allah, give the innocent among us water. Ya Allah. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم احي البلد الميت. اللهم انك قمت واعلم ان الله يحيي الارض بعد موتها. And know that your Lord brings the earth back to life after it's dead. Allahumma show us your signs. Let us see the earth come back to life. We see its death and we know the reason. We know our sins and we ask your forgiveness. Ya Arham al-Rahimeen. Allahumma bring this earth back to life. Anta Arham al-Rahimeen. Allahumma aghfir lana warhamna waghfir al-Muslimeen wal-Muslimat al-Ahya minhum wal-Amwat. Allahumma la tuakhidna bima fa'al as-sufaha'u minna. Allahumma la tuakhidna bima fa'al as-sufaha'u minna. Ya Arham al-Rahimeen. اللهم يا رب العالمين يا ملك يوم الدين. اللهم اغفر لنا يا ارحم الراحمين. اللهم قمت وقولك الحق. استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. فها نحن نستغفرك ونتوب اليك. اللهم ارسل علينا امطارا. اللهم ارسل علينا امطارا يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتوب علينا انك انت التواب. اللهم بارك في حبيبنا سيدنا محمد الذي رفع يديه وكونت الصحابة أمام عيون الصحابة يا أرحم الراحمين. اللهم كما دعاك يا الله نحن ندعو بسنته في هذا الاستسقاء. اللهم ارزقنا يا الله. اللهم ارزقنا ولا تحرمنا. أنت أرحم الراحمين. اللهم لا تترك أحدا من هذه الجماعة إلا غفرت ذنوبه يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبنا يا الله واغفر ذنوبنا يا الله. اللهم بعد الجرائم والمحرمات من هذه الأرض يا الله. اللهم احفظ شبابهم وردهم إلى طاعة يا أرحم الراحمين. اللهم ردهم إلى طاعة يا أرحم الراحمين. اللهم نظف قلوبنا وطهر ألسنتنا وآذاننا يا الله. اللهم بعدنا عن الفواحش والمنكرات يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك نحمدك ونشكرك ونتوب إليك يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نقول ونحن مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله بحق هذه الكلمة استجب لنا إنك قمت. ادعوني استجب لكم. اللهم نحن ندعوك فاستجب لنا. سبحانك يا الله لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.